كيعايرني بالفاظ الدري باقي صغير، يلاه عنده 17 عام. هذاك الشيء اللي كيسمع الناس كيعايروني به عايروا ديال سيري قلبي على باك، راه كلشي كيقولها ليا تم، وهذا ماشي ذنبي. donc هو منين قال لي انا عام ونص وانا كان كلشي كيقول لي سيري قلبي على باك، صابره، وليت كناخذ متبعة عند الطبيب، كناخذ الدواء باش نسكت. ولكن اليوم في النهار اللي هو قال لي انا من الاثنين للجمعة وانا في مراكش سد عليا، كناكل الدوايات وكنعس. جيت نهار السبت مع 11 مع جيت وقفتي عليا انت، قلت لك الله يرحم لك الوالدين، ما بايعين ما شارين، الساعة تولح سقلب 6 9. هو في la vidéo غتشوفيه رجع بجوج خطوات اللور، رجع بجوج خطوات اللور، وانا نقول له عرفتي اش غادي دير؟ انا عندي la vidéo ال vrai اللي لحتو، انا غنولي في التشهير. شنو دار؟ وانا نقول له عرفتي اش غدير؟ وطلع اخويا انت للمحل بيع وشري، وانا غنمشي، حيت انا محالي فيه مترو 60 وحاطه الصنادق، الناس ما بقاش عندهم منين يدوزوا. donc هو الا وقف راه تسدات عندي القضية. déjà عندي اعداء النجاح بزاف تما، وحدين موقفين جوج من هنا، الاخرين كيوقفوا جوج من هنا، وصحاب القهاوي كيوقفوا من هنا. donc انا مسدوده، انا محالي عندي فيه مترو 60، فين غيوقفوا؟ فين غنحط الصنادق؟ فين غيوقفوا ال clients؟ فين؟ منين قلت لي بحال هكا عايرني، وهو قالها. شنو قال لك في المعايير؟ خسر لك الهضرة. خسر الهضرة، ما نقدرش انا نقول شنو، خسر الهضرة. انت ديك الساعات باش درتي ديك الردة الفعل. دابا هو ملي خسر الهضرة نقول لك باش تعرفيه خسر الهضرة. هو دار لي بيدي، شوفي لا باين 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 باين. انا ما شعرتش، زدتي لعنده. ما شعرتش. ونقول لك واحد القضية، كلشي كيسولني كنقول لهم انا ما ضربتوش، ما يمكنش. حتى شفت la vidéo منين دخلت مع 5 العشية، حتى مشيت عند الطبيب ومشيت عند البوليس والدمايات بوحدي، حكومة بوحدي، دماياتي كتشرشر معايا الله. تصوري انا بدماياتي كتشرشر معايا. ضربك بشي حاجة، بشي عصا ولا ما عرفت داكشي باش ضربك للوجه. الحكومة قالوا لك ما ضربنيش، هذه ضربه ولا ماشي ضربه؟ لا لا ضربه، لا لا بط عليها. ضربك انت ضربتي وهو ضرب، يعني تبادل الضرب والجرح. هي نقلات وردات الولد تحت رجليها لتحت كاع، هو ما كانش يضربها. لا هو كان كيدفعني، لا هو دار حقوق وجر ليا التريكو. ايوا انت ناقله الولد، ناقله على جوج وما بغيتيش يضربها. عايرني راه اصلا عندكم الضرب والجرح متبادل. انا ماشي تن attaquer ك، انا معاك، انا فاهمك اش تقولي. شيماء تالي انا غنبقى هذه نقطة. شوفي هذه اليوم هاد مدابزه مع هاد الولد نقطة في ذات الكاس، واش فهمتيني؟ شيماء حنا دابا كنهضروا في الحق، حتى واحد فينا ما كيكذب. شوفي الحكومة جي لعندي ونوريك الفيديو واحد. دابا شنو داروا؟ جابوا شي صحفيين، جمعوا واحد 3 العيالات ما كيحملونيش، كيكرهوني، هضروا عليا بالخايب، هضروا عليا بالخايب بزاف. انا دوك الناس غاديين يطلعوا في الصحافة، غنهز هذاك la vidéo وغنمشي غنتابعهم وغنمشي عند البوليس وغنقول لهم هاد الناس اللي عايروا، اللي دابا كيشهدوا فيا بالزور ولا كيهضروا عليا بالزور، هادو راه كيعايروني في محالي وما كنهضرش. كنقول هذيك لا هي كتبيع الحوت ماشي هي. ما بغيتش نهضر في هذا الموضوع. صافي ما نهضرش في هذا الموضوع حيت كتشبه لك ديك السيدة. انا مشيت عندها وكنت ما عرفتش جاتني كتشبه لك بحال اللي امك، والله اعلم ما عرفتش. المهم ما علينا. هي سعيدة واللي رباتني هي خالتي زبيده. هاي هي هذه السيدة عرفتها. لا هذه توفات. بغيتي نسولك الحكومة علاش ملي كانت عندي، منين كانت عندي 16 عام وانا في marché central، علاش ما كانش عندي مشكل؟ علاش انا ولا عندي مشكل حتى درت هذا المحل عامين ونص؟ وحين شهرت بسخط الوالدين قالت لها ما عرفتش علاش، وحين شهرت ما عرفتش علاش. مايا طلعي، مايا راه بغات تطلع معنا، طلعيها. مايا مسكينه كتعرفني فين هي. الله يعاونكم البنات، الله يخليكم.